تعالى اوريكم احدث حاجه نازله السوق. فاكرين كنت موريكم قبل كده جهاز موتوريلا رازر القديم ده، بقى موديل 22. دي علبته، بص اصلا علبته شكلها شيك قوي، وده شكل الجهاز اهو. بس الجهاز يا جماعه والله العظيم شكله تحفه تحفه، فول ديبل وشكله شيك قوي، والشاشه بتاعته الخارجيه جميله قوي، وممكن على فكره يجي لك مسج منها وممكن ترد من هنا، كل حاجه تشوفها من هنا. ودي الشاشه بتاعته، الشاشه بتاعته سوبر اموليد ونازل بمعالج اللي هو الايدجن 1 الجديد، والبطاريه بتاعته 3500، والكاميرا بتاعته 50 ميجا بكسل والاماميه 32 ميجا بكسل. والشاشه بتاعته اصلا ما تحسش فيها، يعني اغلبيه الاجهزه الفول ديبل بتحس ان الشاشه لازم يكون فيها جزء كده فاصل بينهم، انما لا دي تحس ان هي طبيعيه جدا وجميله بصراحه، والكاميرا بتاعته تحفه، وجهاز شكله شيك. وكمان بيجي معاه في العلبه بقى ايه الشاحن بتاعه، وبيجي معاه كده كفر شفاف كده اهو، جزئين كده بس.